السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لا بوزيتيف. معكم إيمان أنوار تازي، نوتريسيونيست كوسميتولوج لابورونتين. الوغ الفيديو ديال اليوم غادي يكون على واحد العصير ديتوكس، واحد العصير اللي غيعاون في التنقيه ديال الجسم، سورتو اننا قرب رمضان، ورمضان هو واحد يعني الصيام هو واحد الميكانيزم اللي كيعاون بواحد الشكل كبير على تنقيه الجسم من السموم. وحنا بغينا نجيبوا واحد الحاجه اللي كوم بوستر غتعاون، غادي يعني تحفز هاد التنقيه وتزيد من هاد التنقيه. هاد العصير ممكن تاخذوه برمضان ولا بلا رمضان، ولكن بما ان رمضان قرب والناس كيبغيو العصائر بزاف، دونك انا بغيت نجيب لكم واحد العصير اللي غتستافدوا منه وما غاديش يرفع في الوزن ديالكم، يزيد في الوزن ديالكم. الفوائد ديال هذا العصير اولا كينقي الجسم، يعني كيعاون على طرح السموم، كاع لي توكسين كيعاون انهم يخرجوا من الذات ديالنا. هذه وحده. جوج، كيصفي لك البشره ديالك، كيعاون ان الشعر ديالك يتقاد، كيعاون البشره سورتو الناس اللي كيتبعوا التريتمون ديال حب شباب، التريتمون ديال التصبغات في هذا العصير كيعاون بواحد الشكل كبير، لان راه جايبين لي زونتي اوكسيدون، جايبين لي فيتامين، لي مينيرو، جايبين كلشي بزاف د الحوايج موظفينها في هذا العصير. هذا خطير، ممتاز للناس اللي عندهم ارتفاع الضغط الدموي، ممتاز. وغنقول لكم علاش ممتاز. الناس اللي عندهم النقرس، الناس اللي عندهم امراض روماتويد، زعما روماتيزم وداكشي ديال البوليارثريت، سبونديلارثريت، الفيبروميالجي، سولتني على واحد السيده حتى هي. هاد الناس كاملين غيفيدهم بواحد الشكل كبير هاد العصير. الناس اللي عندهم السكر، يعني عندهم داء السكري، كوليسترول مرتفع، تريغليسيريد مرتفعين، غينفعهم بواحد الشكل كبير هاد العصير هذا. دونك هاد العصير هذا اون افي هو بديل العصائر اللي كتكون ديال الفواكه وكتكون حلوه وكتكون هذا. وهاد العصير ممتاز رائع. الناس اللي كيعملوا سبور يعني غتستافدوا منه بواحد الشكل كبير بزاف. قبل ما نهضر لكم على المكونات ديال هذا العصير، اول حاجه نقول لكم انه انا قبل ما نصور اي فيديو خصني نشرب كاس ديال القهوه. نورمالمون بعدا قبل ما يقرب رمضان بثلاثه سيمانات كنقطعها. هذا العام ما قطعتهاش، ولكن في رمضان ما نشربهاش. ولكن هذا العام ما عرفتش واش هي الزهره، واش هو ما قدرتش، والله ما عرفت. كنلقى راسي راه جالسه كنشرب فيها. دابا انا وانا كنصور الفيديو حطيت القهوه حدايا غنشربها، نقول شوف التناقض، نهضر لهم على عصير ديتوكس وانا تنشرب في القهوه، علما ان راه القهوه حتى هي عندها فوائد كثير، راه ماشي راه ما نظلموهاش، راه كنحماق عليها ما نظلموش القهوه. ولكن كان خصني نجيب لكم كاس ديال العصير. انا من الناس اللي كيدخل في المنيو ديالي اليومي عصير ديال يكون فيه فاكهه مثلا، ولكن كنركز على الخضر، سورتو ان الزوج ديالي مولوع بهاد شي حاجه ديال الاكستراكت، خصو يخلط الخضر وهذا وتخرج ليه شي حاجه يشربها. وهذا الشيء كيعطي واحد ليفي زوين على الصحه وعلى البشره وعلى شحال من حاجه. دونك الناس اللي عندهم الاكستراكتور يستافدوا منه. دونك نقول لكم مكونات ديال هاد العصير هذا. اولا فيه كمكون رئيسي الخيار، فيه 2 خيارات، فيه 4 كاس ديال الكرافس، 4 كاس ديال البقدونس، 2 خيارات، 4 كاس ديال الكرافس، 4 كاس ديال البقدونس، عصير حامضه ممكن تعوضوها بكيويه، وفيه تفاحه. صافي هادو هما المكونات اللي فيه، زائد واحد معلقه ديال الكركم. دونك هادو هما المكونات، 2 خيارات، 4 كاس معدنوس، 4 كاس كرافس او كرفس، فيه تفاحه كما كان اللون ديالها حمراء خضراء كما كانت، فيه عصير حامضه اولا سيترون اولا ليمونه، وفيه معلقه ديال الكركم. دونك انا دابا غنقول لكم علاش وظفت كل حاجه. المكون الرئيسي عندي في هذا العصير هو الخيار. علاش الخيار؟ لان غيجيب لي لهذا العصير الماء. 95% من المكونات ديال الخيار ماء، يعني الا شدينا 100 غرام ديال الخيار 95 غرام فيها كلها ماء.
هذه وحده. السعرات الحراريه ديالو منخفضه، 63 غرام ديال الخيار الله كتعطيني 9 ديال لي كالوري، منخفضه بريسك ريان. عاد هو فيه البوتاسيوم، فيه سيليسيوم، فيه الكبريت، وهاد المكونات هادو ممتازه بالاخص انها كتعاون المريض ديال النقرس انه يطرح المزيد من لاسيد يوريك عبر البول اعزكم الله. دونك هذا الخيار راه ممتاز للمريض النقرس، خصو دائما يوظفه في السلطه ديالو اليوميه. وعاد هذا العصير راه مفيد له بزاف. هذه وحده. وعاد طبعا الخيار فيه دي زونتي اوكسيدون، دي فيتامين، دونك لي مفيده لكل شيء، كل اي واحد مفيده له صغير وكبير. غنجيو المكون الرئيسي الثاني اللي عندي في هذا العصير اللي هو الكرافس. الكرافس حتى هو السعرات الحراريه ديالو منخفضه جدا بريسك ريان. عاد هو فيه فيتامين كا بواحد النسبه كبيره جدا. فيتامين كا هو اللي كيعاون حتى على التنقيه ديال الذات، هو اللي كيعاوننا في هاد ديتوكسيفيكاسيون بواحد الشكل كبير. وعاد غني الكرافس غني جدا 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 بالبوتاسيوم، والبوتاسيوم راه تقريبا 100 غرام ديال الكرافس كتعطينا 260 ملغ ديال البوتاسيوم. دونك هو ممتاز بواحد الشكل خطير لمريض ارتفاع الضغط الدموي. الناس اللي عندهم الضغط الدموي ديالهم مرتفع الكرافس مهم لهم بواحد الشكل كبير بزاف. عندنا البقدونس وضفتو لانه واحد لا سورس لي ممتازه الفيتامين سي، وبغيت نزيد فيتامين سي تركيز اعلى من فيتامين سي زائد ديزاسيد اورغانيك باش نعاون ان ما تبقاش الوسط عندي حمضي في الجسم، بالعكس نزيد القاعديه ديال الجسم، وكل ما كان الجسم اكثر قاعديه كل ما كان افضل. لهذا كنوظف العصير ديال الحامض او الليمون لان فيه فيتامين سي بنسبه مهمه زائد لي زاسيد اورغانيك. ولكن الا ما توفرش مثلا الحامض كديروا كيوي، البورسونتاج ديال الفيتامين سي في كيوي اكثر من اللي كاين في الحامض، دونك نتوما ليكم الاختيار. عندي تفاحه. علاش تفاحه؟ لان بغيت منها فقط البيكتين اللي كي خطير في التخلص من الدهون ديال الجسم، والسعرات الحراريه دو كاملين ديالهم منخفضه. البيكتين كيخلينا نتخلصوا بواحد الشكل كبير من الكوليسترول، من الدهون الثلاثيه. وهذا علاش كنقول لكم ان هذا العصير جد مهم للناس اللي عندهم داء السكري والناس اللي عندهم ارتفاع الدهون الثلاثيه وارتفاع الكوليسترول. الناس اللي عندهم الم عضلي، عندهم روماتيزم، عندهم لي مالادي روماتويد، بحال عندهم البوليارثريت، سبونديلارثريت، عندهم حتى راه واحد السيده سولاتني على هذا المرض، عندهم فيبروميالجي. فأحسن مادة لهم هي الكركمين. الكركمين هو المادة النشطة اللي كاينة في الكركم، اللي كاينه في الخرقوم بلدي. تقدروا تضيفوا لهذا العصير الخرقوم بلدي طري الا توفر عندكم. كيف ممكن انكم تضيفوا له الخرقوم بودر، يعني الخرقوم عرق، راكم كتعرفوا مجفف وراه كيتطحن قدامكم. دونك هادو هما المكونات. هادشي علاش وظفت هاد العناصر كامله في هاد العصير هذا. الطريقه ديال التحضير عندنا جوج طرق، اما في الميكسور كنشدو الخيار ونقطعوه، التفاح ونقطعوه، البقدونس ونقطعوه، الكرافس ونقطعوهم ونضيفوهم في الخلاط. نضيفوا لهم واحد شويه ديال الماء، كنا غنضيفوا كيوي حتى ونقطعوه ونديروا غير شي شويه ديال الماء ماشي بزاف. من غيخرج لينا هذا لو جو هذا غنضيفوا عليه الا ما استعملناش كيوي غنضيفوا عصير ديال الحامضه، وغادي نضيفوا معلقه ديال الكركم. هذا العصير زوين فيه كيبقى بالالياف ديالو. ولكن كاين طريقه اخرى، مثلا كنقول انا عندي غادي ناخذ سلطه، غناخذ بزاف الحوايج اللي غانيين بالالياف، ولكن نبغي التركيز يكون عالي ديال لي نوتريمون كاملين، لي زونتي اوكسيدون ديال المعادن ديال الفيتامينات. فغنستعمل الاكستراكتور غادي نلوح فيه الكيوي، نلوح فيه التفاح، كلشي كيتلح وغادي يخرج ليا لو جو. من بعد نضيف له ديك المعلقه ديال الكركم. وإلا ما استعملتش كيوي نتا الحامض تقدروا تلوحوه فيه غادي يخرج لنا العصير ديالو. فوالا دونك هذه هي الطريقه ديال هذا العصير هذا. ثقوا بيا عصير خطير رائع جدا. في رمضان ممكن تاخذوه
مع وجبه الفطور. ممكن تاخذوا في الوجبه البينيه، ممكن تاخذوا في السحور. الناس اللي متبعين حميه وبغاو ينقصوا مثلا وكيحسوا بان هذا العصير غيعطيهم يعني بديل كبديل شي حاجه اخرى، ممكن انه ياخذوهم حتى 2 مرات في اليوم. وفي غير هاد الايام ممكن انكم تاخذوهم حتى 3 مرات في اليوم مع فطور، يعني في الوجبات فطور وغداء وعشاء ما كاين حتى شي اشكال، لان السعرات الحراريه ديالهم جد منخفضه، ولانه فريمون ممتاز وغيفيدكم. دونك كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. شكرا على حسن المتابعه ديالكم. نلقاكم على خير في فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين كنقول لكم خليت لكم الراحه.